ننتقل الآن إلى الحلقة الثالثة من برنامج الأطروحة المهدوية. قال كمال الحيدري في الحلقة الثالثة الدقيقة 49. نعم. المعصومين لدى الشيعة صلوا خلف أناس ليس معصومين كعمر لم يثبت وعثمان. نعم. طيب جيد. طيب إذا نعم وضح سؤالكم. اسمح لي دكتور خلي أجاوب بسرعة لا يتأخر الوقت لا يسع. طيب. الجواب أخي العزيز إن شاء الله تعالى سأثبت لك أخي العزيز نعم. إن شاء الله إذا تصبر معي سأثبت لك أن المهدي بحسب عقيدة الإمامية لا بد أن يكون معصوما. أما أنك قلت بأن عيسى هو من شريعة أخرى، لا، الآن عندما صلى خلف المهدي ففي شريعتنا صلى خلف المهدي مو في زمانه. أحسن. وفي هذا الزمان لا بد أن يكون، إلا أن تقبلوا بنظرية بعض المعتزلة الذين قالوا بإمامة المفضول للفاضل، وهذا ما لا نقبله لا عقلا ولا نقلا. هذه اثنين. وأما ما ذكرته ثانيا وهو شنو كان؟ يعني يقول إذا صلى بعض المعصومين خلف الجواب أخي العزيز لا تستطيع أن تثبت لا أنت ولا غيرك واذهب إلى من شئت أن معصوما صلى خلف غير المعصوم بدليل قطعي واضح عندنا، وإذا ثبت ذلك فله اعتبارات أخرى، وإلا لا يمكن لمعصوم أن يقتدي بغير معصوم. أحسنتم كثير. طيب أقول هذه بعض التناقضات التي وقع بها كمال الحيدري. شوفوا إخواني الكرام، كمال الحيدري استدل بصلاة سيدنا عيسى عليه السلام من كتب أهل السنة والجماعة، فوجب عليه أن يقبل أيضا كل ما صح عندنا أو يرفض كل ما صح عندنا، إما يقبل بكل شيء أو يرفض كل شيء. أما أن يأخذ ما يوافق هواه ويترك ما لا يوافق هواه، فهذا يعني صراحة تناقض. طيب، وقد ثبت أن النبي صلى الله عليه وسلم ماذا قال؟ قال لا تستطيع أن تثبت، أنا أستطيع أن أثبت. نعم، قد ثبت أن النبي صلى الله عليه وسلم قال مروا أبا بكر فليصلي بالناس. المصدر صحيح بخاري الجزء الأول صفحة 161 باب حد المريض أن يشهد الجماعة. فما هذا التهريج وما هذا المنطق البهلواني يا كمال الحيدري؟